مرحبا. اهلا، تفضلي. كيفك؟ اهلا. Sorry بس بدي اسالك، هي ال pharmacie جديدة؟ ايه ايه. والله عندكم كل شيء. بدي عزك، بدي علبة بنادول وعلبة أدفل. ايه تكرمي تكرمي. تكرم عينك، اهلا وسهلا. شو هون شو؟ هيدي حبة بنادول حجم عائلي توفيري، لأنه نحن صيدليتنا اسمها صيدلية التوفير، يعني بدل ما تشتري 6 7 علب بنادول هيدي بتغنيك عنهم، وكمان هيدي حبة أدفل حجم عائلي وتوفيري بتغنيك عن 6 7 علب أدفل. ايه ايه okay merci. قد ايه بتريد؟ هودي 8000 ليرة. تفضلي. تفضل. يا أهلا وسهلا. monsieur monsieur، لوين؟ لحظة. بلاها خيي بلاها. لحظة قل لي شو بقدر ساعدك؟ بلاها بلاها. شو كان بدك؟ خيي كان بدي كان بدي قول قول ما تستحي. كان بدي تحاميل، بس بلاها بلاها. ليه؟ بلاها بلاها. ليه؟ تعال تفضل. بلاها. مع كل تحميلة مرضاه فازلين هدية. تفضل استاذ.